واش راه صاري في المغرب اخوتي؟ في المروك واش كاين؟ واش صرا ثم؟ هروب جماعي بالالاف. شكون ينورنا؟ شكون يقول لنا؟ شكون يحطنا في الصورة واش راه صاري في المروك؟ السلام عليكم، أزول فلاون، ان شاء الله تكونوا بخير خوتي. لا تظهر الشماتة في وجه أخيك لعل الله يهديه ويبتليك. هذا الفيديو ماشي من باب الشماتة، ماشي من باب التشفي، بل بالعكس، حبينا نطمنوا على الشعب المغربي، حبينا نعرف واش راه صاري له، بما أن النشطاء المغاربة همهم الوحيد هو الطعن في الجزائر والانتقاص من الجزائر. النشطاء المغاربة محتواهم كله يصب في الانتقاص من الجزائر والدفع إلى خراب الجزائر. وكنا حذرناهم وقلنا لهم يا ريت تنتبهوا للوضع المعيشي المزري اللي في المروك، وكل واحد يلتهى ببلاده. الجزائر عندها رجالها اللي ينتقدوا الوضع وبكل حرية، لكن اليوم هروب جماعي ولا ندري لماذا. خاصة سمعت بعض التصريحات لبعض النساء وبعض الشباب يقولوا الحياة منعدمة في المروك، عكس ما كان يروج المعارضة المرتزقة اللي محسوبين جزائريين، المعارضة المرتزقة التي تدعي المعارضة، وكل مرة تخرج وتمجد المغرب وتقارن بين المغرب والجزائر على أساس أن المغرب دولة في مصاف الدول المتقدمة المتطورة. لكن اليوم ما سمعناهمش يتكلموا. هذا المرتزقة يتخباو وراء عباءة المعارضة. وين راكم يا مرتزقة؟ والمرتزقة لما تقول لهم تكلموا على المغرب يقول لك احنا الشأن هذاك ما يهمناش، احنا نتكلموا على الجزائر. ولما يتعلق الامر بالصحراء الغربية تلقاهم يرجعوا منظرين. هو هذا الموضوع مش بين النظام الجزائري او الجزائر والمغرب، وش دخلك؟ باش تعرفوا باللي المرتزقة والذباب المخزني صنع للمغيبين، صنع لهم ابطال من ورق بالذباب. ونعرفوا ان المخزن قوته الا في الذباب والمواقع التواصل الاجتماعي والدعايه الهدامه. صنعوا معارضة مرتزقة تتبجح بولائها للمخزن. الحمد لله، ايام كفيله بكشف كل الناس، كل الناس. سعيدة برنوس، سعيدة برنوس، يا ما تكلمت معاك وقلت لك التهى بالشأن الداخلي والكارثة بعد الهروب بالآلاف من المغرب. دخلت للصفحة نتاعك منذ قليل نلقاك حاط فيديو على عيد الحب، تتكلم على عيد الحب والشباب والنساء في المغرب هاربين بالملايين أو بالآلاف، حتى لا أقول بالملايين. فكل واحد يعرف قدره، كل واحد يلتهى بهمه. تقول لي على الحراقة الجزائريين، أكيد عندنا حراقة، لكن الحراق اللي هنا يهرب 120 مليون، صرفها بالدينار تاعكم قداش تجي حراقة؟ أو يهربوا ب 160 مليون، 120 مليون، ماشي حراقة à pied. وشوف الفرق، وإن كان الحرقة هي الحرقة. وربي يجيب الخير للناس الكل، ربي يجيب الخير للناس الكل. فنتمناو محتواكم يا نشطاء مغاربة توجهوه للنظام أو للمخزن. ماناش بحاجة لمعارضة مرتزقة، معارضة مرتزقة باش تحررني أنا من النظام الجزائري. في الأخير ربي يجيب الخير، المجد والخلود لشهدائنا البراء. تحية الجزائر، السلام عليكم.